حبيت نشارك معكم كيفية صنع الختم أو الطوابع الصينية اللي ظهرت منذ حوالي 3000 سنة في الصين، ثم انتشرت إلى كوريا الجنوبية، اليابان وأوروبا الشرقية، ثم في أمريكا وكندا في العصر الحديث. دوك نعطي لكم طريقة مبسطة. الطوابع هذوم في الصين يخدموهم سوات في الحجر الصابوني، هذاك شغل عندهم هاد احجار هكذا لا تيكستور تاعهم دايره زي الصابون يابسه، ولا في البوا نديروها في البوا، ولا ابسط الامور كاين ممحات يخدموها ثاني في الممحات. اي واحد عنده ممحات يعني والله يروح يشري ممحات ب20 دينار 30 دينار. ميور مارك كاينه واحد لا مارك هكذا مابيد ممحات حاجي مدايره شغل زي البلاستيك هكذا شوي، كيما تمحي بها ما تمحيش مليح هكذا زي توسخ الورقه، هي مليحه منه تحكم مع الوقت ما تفزدش. فوالا. ثاني لازم ستيلو كيتر، وكاين يتباع واحد الكاري هكذا تجي فيه لونكر روج ولا لونكر بلو اللي يطبعوا به في بلديه، هذاك يتباع في المكتبات. ومنها اللي ما عندوش يجيب حماير روج لافغ. اول حاجه نقصوا الممحات، راني قصيتها مقبل بالكيتار. نحطوا هذاك الكاري اللي قصيناه مثل هذا هو اللي حنخدم عليه طباعه. دوك نزيد نعاود نعدو نقصو مليح هكذا. فوالا راني قصيتو بريس كاري لهنا. دوكا هذا بعدا نطراسي به كاري لهنا كادر. دوكا نكتبو اسم مثلوها معايا باش اسم تاعك انا ولا الاسم تاع الشركه حاب ديرها ولا. وقبل كنت خمم في اسامي شويه هاك جا في بالي اسم الطاهر هي في اللغه الصينيه شغل الترجمه تولي بالمعنى ما تبقاش بالكلمه كما كنقولوا فرونسي نون بروبر ولا ميتبدل. في الصينيه كشغل تبدل خلاص منه تولي رموز. هما اللغه تاعهم صعيبه بزاف، منه فيها الحروف بزاف، عندهم هكذا شغل الكتيب اللي فيه الحروف هذيك شي المعاني تاعها. دونك حاجه سهله خلاص، انسان يدخل جوجل، روح لجوجل وشوف كاين واحد سيت اسمه ريفيرسو. لما لقيتوش ريفيرسو هذا خدم في جوجل بعد الترجمه تاع جوجل، بعد اكتب الاسم تاعك ولا اسم تاع لونتربريز هذيك ولظ تراديكسيون. كاينه تراديكسيون شينوا سامبليفيي من العربيه الى الصينيه المبسطه، ولا الشينوا تراديسيونيل، وانت خير الجماليه المليحه تاع الحرف. كاين الاسماء اللي شغل المعنى تاعهم ما كانش في اللغات اخرى، يولي يحوس مثلها ما على باليش انا، يحوس المعنى هكذاك وين يكون ابيبري. دونك الطاهر لقيتو كيما هكذا كيما حوست عليه. فوالا. هذا هو. دوك نعاود نطراسيه، والله ما كل نطراسيه من لازم نهزوه بالكالك.
دوك فهمكم علاه نهزو الاسم بالكالك. منا اصلا من بعدا في الطابع يولي يتقلب. على هذه لازم نهزوه بالكالك باش اصلا نخدموه مقلب في الطابع، باش كيما نطبعوه فوق الورقه يجي معدول. دوك نعاود نطراسي هذاك الكادر تاعي ابري. على باليش اسكو اذا راكم تشوفوا، بصح دوك نطراسيه بيان. شوف كيما تخدم في الكالك تقدر تزيد كوريجي شويه هكذا. فوالا هكذا راني خلصتو. عندي هذا الكريون، هذاك شغل سبيسيال تاع لا كاليغرافي. اسكو هكذا راه يبان مليح ولا؟ المهم دوك تشوفوه بشوي. نعاود نطراسي الكادر هذاك. دوك نعاود نهز هذا لهنا نخدمو فوق الممحات. هذه كانت كيما هكا. نعاود نقلبو، ديرو في حسابكم تخدموه مقلب. علاه منها رانا قلنا. كيما تعود كاري ما تلقاوش مشكل يعني، مش كيما هذه تاع قصيتها شوي معوجة. ما نقدرش نبقى نقص في المليحات نخلصهم. دوك نهزو. كاينين اللي يديرو شويه مال لهنا ويهزوها، فانا دوك نعاود طراسيه هنا. هزو ستيلو هكذا ولا هكذا. الناس بكل تعرف تكالكي، سيرتو في الجزائر معروفين حنا بالكالكي. شوفوا خرج ولا ما كاين والو من هنا. معليش هذا خرج شوي. دوك نعاود طراسي لهنا. فوالا هاو ابيبري. فوالا هاو زي ما يجي ابيبري. هذا كيما تهز الكالك مقلب. لو كان تراسي نعاود نهز كيتر ونطراسي ولا هنا. تقدر تخدم الخطوط هذيك العمودية بكل، ومن بعد تخدم تقلب الممحات 90 درجة وتخدم الخطوط الأفقية. تسمى كيما تقلبها 90 درجة تولي لك عمودية ثاني. هكذا باش ما تخرجش من الديسان تاعك. ومن بعد قلبو هكذا شوية الكيتور على جنب وحفروا هذيك الخطوط. اول حاجة شغل تراسيها برك، بدأ تحفرها بالكيتور. فوالا
فوالا راني نكمل نحفر فيها هكذا بشويه برك باش ما نفزدهاش. دوك نزيد نعاود طراسيها بستيلو باش نفهم شو هما البلايص اللي ما قستهمش. هاي البلاصه دي ما خدمتهاش خلاص. هنا في البلان قد تشوفها عندي 800 كيتور. كيما نجي نخدم ما نلقاه حتى واحد. هاو لقيت هذا ندي باني بيه. دوك تبعوا البرانسيب هذا وخدموا. شتا تخدم طابع الاول الدوزيام تروازيام كل مره شغل تقسم ميمحات على زوج. هذا واش راح تخسر. شغل في كل مرة تخدم طابع يكفى تخرج الجمالية هذيك تاع الخط. فينيسيون كيما نقولو حنا، فينيسيون انسيابية. تقدر حتى ستيليزيها. لا عاد تخدم تسمى طابع شوية ارتيستي كرياتيف هكذا، مش لازم يكون مثلوها اوفيسيال هكذا، ولا لازم تتبع صح الكلمة اكزاكت. في ذيك الحالة لازم تشوف ترجمان يخدم لك. بوني خدمتو ابيبري. دوكا باش نتستيوه هذا لازمتنا البيغمون. دوك نطراسيه ونشوفو طراش واش يمدلنا. فوت عليه نكوش. فوالا ها ابيبري ما بيش اسكو هذا يبان من الفما ولا ها. هكذا نشوفو بلي يخرج معدول. تسمى ابيبري دوك نعاود نشوف لهنا ونشوف شو هما البلايص اللي ما حفرتهمش مليح، نعاود عليهم. فوالا عندي هذه لهنا البلاصة مازال فيها شوي طيرها. نزول ميمحات هكذا وخدموها بالعقل ولا كيما تعودها محطوطة في الطابلة ماشي مفيكسية. نزيد نعاود هذه جزئية. ممكن نعاود نزيد نتبع شريو واحد كيما هذا كيجي تا الحطب وتنسوا الطابع هذا تاعكم اللي خدمتوه بالمبحث مع هذا بيت شغل تخدموا له لهنا اللصقه هذيك كول غابيد ولصقوه توليو تخدموا به كيما هكا.
لا ميثود سامبل خلاص تما بلاكا. اللي يحب يخدم مثلوها فوق الحجار ولا يقرافيها، هذيك لازم يكون دي زوتي سبيسيال باش يقرافي، لازم يقرا حذرو، فو فيغ اتونسيون بيسك لا غرافير مش حاجه سهله. تما هذه منزليه تقدر تخدمها في الدار وحدك، ما تطلبش بزاف لي زوتي، لازم كيتاب، ملحات، ستيلو و لونكر ولا غوج à lèvres ولا اي فوالا. شكرا.